السلام عليكم. أنا لست من متابعي برنامج الدحيح، لكن لفت نظري حلقة كثر الكلام عليها. تابعتها ففهمت طريقة الدحيح، لذلك ردي هنا ليس على هذه الحلقة بالذات، بل على طريقته بشكل عام. الحلقة هي بعنوان يا محاسن الصدف. يبدأ الدحيح في هذه الحلقة بمقدمة أن هناك أحداثا يبدو احتمالها ضعيفا جدا جدا، لكن إذا غيرت الافتراضات يصبح احتمالها أقوى، بل وقد يصبح احتمال حصولها شبه حتمي. قال لك مثلا العملة النقدية، إذا افترضت أن الوجهين لها مختلفان ورميتها في الهواء فستكون احتمالية ظهور أحد الوجهين 50%، بينما إذا افترضت أن الوجهين نفس الشيء فلما ترمي العملة راح تكون نسبة ظهور الصورة المعينة على العملة 100%. طيب وبالتالي يا دحيح؟ قال لك وبالتالي تعال على الكون الذي نعيش فيه. الثوابت الفيزيائية فيه مضبوطة لأبعد حد، لو اختلف حاجة منها سينهار الكون ومش حيكون فيه كواكب ولا حياة ولا حاجة، وهذا الشيء بيخلينا نظن أن هذا الكون مصنوع من أجلنا. قال لك لا، مش شرط يكون مصنوع من أجلنا، وإنما تغيير بسيط في الاحتمالات حيفسر هذا الضبط الدقيق لثوابت الكون الفيزيائية. ما هو هذا التغيير البسيط؟ قال لك أن نفترض أن هناك عدد لا نهائي من الأكوان، يعني مالتيفيرس، كل واحد منها له ثوابت فيزيائية مختلفة، فبالصدفة طلع هذا الكون بتاعنا وفيه ثوابت فيزيائية مناسبة لحياتنا، والنتيجة محدش قصد يضبط هذا الكون اللي احنا عايشين فيه، وإنما الكون بتاعنا جاء بالصدفة. تغيير بسيط في الافتراضات، أكوان لا نهائية، أدى إلى تغير كبير في النتيجة، الكون جاء بالصدفة. قبل ما أعطي وصف عام لهذا الكلام تعالوا نناقشه علميا. لو قلت لك شايف هذه الغرفة؟ ما احتمالية أن يطلع الرقم 15 مرات في نفس الوقت؟ يطلع فين؟ على العجلات الدوارة. أي عجلات؟ لا، ما هو عجلات اليانصيب. ما فيش عجلات يانصيب في الغرفة. لا، ما هو افترض أن هناك عجلات يانصيب. افتراض مين؟ طيب ومين بيحرك العجلات؟ لا، ما هو افترض أن هناك 10 أولاد بيحركوها. لا معلش، خلينا نرجع لسؤالك بلا افتراضات إضافية. احتمالية أن يطلع الرقم 15 مرات في غرفة فارغة بهذا الشكل هو 0% بالضبط. الدحيح بداية لعب لعبة افتراض العجلات والأولاد في غرفة فارغة. يعني لما تقول لي ما احتمالية أن يوجد كون بثوابت فيزيائية مضبوطة تناسب عيشنا فيه، أقول لك لا، خلينا نقف عند ما احتمالية أن يوجد كون أصلا قبل ما نتكلم على كلمة ثوابت وكلمة مضبوطة. بدون خالق مفيش كون أصلا، مفيش عجلات ومفيش غرفة، بل مفيش مادة يتكون منها الكون أصلا، فكلام فارغ نتكلم عن الاحتماليات من غير ما يكون فيه مادة تجري عليها الاحتمالات. حتقول لي يا أخي الدحيح ما أنكرش وجود الخالق، هو بيتكلم عن علوم رياضية واحتمالات. لا معلش، خلينا نرتب أفكارنا شوية. مش ممكن نتجاوز مسألة المادة اللي بتدعي أنه تشكلت منها الأكوان اللانهائية بتاعتك. فأمامك واحد من اثنين، إما أن تضطر إلى الاعتراف بوجود إله علشان تحل مشكلة وجوه المادة فقط، وعندها ستقول أن هذا الإله يخلق المادة فقط ويتركها تتفاعل وتتركب بطريقة عشوائية غير مقصودة، فبالصدفة طلع واحد منها مناسب لحياتنا. وهذا افتراض مضحك متناقض. تصور إله خلاق بلا حد يخلق مادة تظهر حكمته وقدرته وعلمه في ذراتها الدقيقة وترتيب جسيماتها، لكن أصبح يتصرف بعدها بعبثية ويخلق بكثرة دون غاية. ذرة واحدة من ذرات المادة هذه سترد على هذا التصور السخيف. أو أن تقول لا، مفيش إله. إذن من أين جاءت المادة؟ أوجدت نفسها بنفسها. يا ترى هذا علم ولا هبل؟ لا، كلام علمي، وحنسميه نظرية النشوء التلقائي للمادة. أول حاجة يا شباب خدوا بالكم، مش أي حاجة فيها كلمة نظرية معناها محترمة ولها وزن. أنا بينت بالتفصيل في حلقة نظرية البانكيك وحلقية كل الطرق تؤدي إلى الخرافة أن كلمة نظرية هذه توضع قبل سخافات مضحكة لإعطائها هيبة، مع أنها مجرد خيبة.
ثانيا، فاكرين لويس باستور ومن قبله فرانسيسكو ريدي في القرن ال17 اللذين أثبتا بطلان نظرية النشوء التلقائي للكائنات الحية من الجمادات؟ يعني الناس المتخلفين في أوروبا كانوا يظنون أن الذباب ينشأ تلقائيا من القمامة، وأن الفئران تنشأ تلقائيا من اللحم المتعفن. لويس وقبله ريدي بينا بطلان هذه النظرية المتخلفة، وأن الكائنات الحية كالذباب تنشأ في الواقع من كائنات مجهرية كبيوض الذباب. الذي يقول هذه الأيام المادة تنشأ من لا شيء، المادة تخلق نفسها بنفسها، هو أشد تخلفا من المتخلفين الأوروبيين في القرون الوسطى، لأنه يقول لك لا، مش الكائنات الحية تنشأ تلقائيا من الجمادات بس، بل الجمادات تنشأ تلقائيا من لا شيء. يعني في مثال الغرفة والعجلات، كأن صاحبنا لما سألناه طيب وفين العجلات والأولاد؟ قال لك لا، افترض أنهم ينشأون تلقائيا، وسنسمي هذا الافتراض نظرية العجلات الذاتية ونظرية الأولاد الذاتيين. فهل هذا علم ولا هبل؟ طيب خلينا نسأل أنفسنا، ما الذي اضطرهم إلى هذا الهبل وأدخلهم في هذه النظريات؟ ما الذي جعل وجود المادة مشكلة، والضبط الدقيق في ثوابت الكون مشكلة، وبدء الحياة على الأرض مشكلة، ووجود الكائنات الحية المتقنة مشكلة؟ الذي جعل هذا كله مشكلة هو أنهم أنكروا التفسير الوحيد الصحيح العقلي الفطري المنطقي العلمي، أن هذا كله لا بد له من خالق. لما تستثني هذا التفسير الوحيد سينهار كل شيء، ويصبح الوجود كله مشكلة، وتصبح بحاجة إلى الهذيان بالجنون والاستعباط لحل هذه المشاكل. فيسمى هذا الهبل نظريات، كما بينا بالتفصيل في أكثر من 25 حلقة عن نظرية التطور الصدفي، كيف أن كهنة العلم الزائف حددوا النتيجة التي يريدون الوصول إليها مسبقا، أنه ما فيش خالق للكائنات الحية، وراحوا في كل واد يهيمون بعدها ويعارضون العقل والعلم في سبيل إثبات أنه لا يوجد خالق. فالنشوء الذاتي للمادة والأكوان اللانهائية، والنشوء الذاتي للخلية الحية، والتطور الصدفي، هذه كلها هذيانات إلحادية يراد منها ترقيع الفراغات التي يتركها إنكار وجود خالق. ما يفعله الدحيح وأشكاله هو أنهم يأتون لواحدة واحدة من هذه الهذيانات المضحكة ويتكلمون عنها في حلقات متباعدة، ويحاولون إقناعك بها، كأنه يقول لك سيبنا الآن من نشأة المادة ومن التطور، خلينا في حتة الضبط الدقيق، ويحاول يقنعك بها على حدة إن ما فيش فيها أي دليل على وجود خالق. إذا اقتنعت حيجيك في حلقة أخرى يقنعك أن إتقان الكائنات الحية ما فيش فيه أي دليل، وفي النهاية حتنهار من نفسك كل أدلة وجود الخالق بخرافات واستعباط يسمونه نظريات. إذن فهذه أول نقطة، أنه قبل ما يدخلك الدحيح في موضوع الاحتمالات اسأله المادة اللي عمال بتعمل الاحتمالات عليها جاءت من أين؟ لاحظ كيف تجاوز الدحيح هذا السؤال الأهم وأدخلك في متاهة الاحتمالات بكلام مضلل كما سنرى. رقم 2، الأكوان اللانهائية اللي بتتكلم عنها يا دحيح غير كوننا اللي احنا عايشين فيه. هذه الأكوان مضبوطة ولا غير مضبوطة؟ يعني متناسقة وتسير حسب ضوابط فيزيائية محددة ولا لا؟ برضو لابد أن يكون الجواب واحد من اثنين، إما أنها غير مضبوطة، يعني أكوان عشوائية ما فيش كواكب ولا مجرات لأن المادة مش عارفة ترتب نفسها، أو يمكن في كواكب لكن خبطة ببعضها ومتدمرة. خلينا نناقش هذا السيناريو. إذا كنت قاعد على مكتبك وبترمي على المكتب من فوق كوم حديد وأسلاك كل ثانية وانت بتزيح عن مكتبك، وفجأة نزل على المكتب جهاز آيفون نزل عليه الابليكيشنز كلها ومشحون وجاهز للاستخدام، هل حيكون استنتاجك أن هذا الجهاز تركب وانشحن ونزلت عليه الابليكيشنز بالصدفة؟ يا جماعة اللي لا يصدق هذا الهبل كيف يصدق أن هذا الكون الأعقد من هذا الجهاز بما لا يقارن يأتي بالصدفة؟ وحنرجع برضو في هذه الحالة إلى النقطة الأولى، أنه بغض النظر ما دام بينزل عليك مادة ولو مخربطة لابد لهذه المادة من صانع، فما بالك بالموبايل المتقن. هذا الاحتمال الأول يا دحيح، أن الكون اللي بتتكلم عنها غير مضبوطة. الاحتمال الثاني أنها مضبوطة ومتناسقة لكن بثوابت فيزيائية مختلفة عن كنا، بما لم يسمح بوجود الحياة في هذه الأكوان الأخرى. طيب
لو شفت سيارة تصلح لركوب الإنسان ومليارات المليارات من المركبات الأخرى المتناسقة اللي أجزائها متكاملة لكن لا تصلح لركوب الإنسان، حيكون الاستنتاج أن هذه السيارة والمركبات كلها جاءت بالصدفة أم أن وراءها صانعا عليما؟ إذا كان هناك أكوان لا نهائية متناسقة فهذا معناه عدد لا نهائي من الأدلة على وجود إله متقن حكيم قدير عليم. تعالوا الآن للنقطة الثالثة. الدحيح بكرر كلمة ثوابت فيزيائية. هو أصلا فيه شيء اسمه ثوابت فيزيائية بدون وجود خالق؟ يعني حتى لو تجاوزنا أن العدم لا يخلق المادة، هل العدم اللا شيء ولا حاجة حيخلي المادة كمان تمشي بانتظام من غير لخبطة؟ من أهبل نكت الملحدين أنهم يجعلون النظام الدال على وجود إله منظم يجعلون هذا النظام بديلا عن وجود الله. يعني تصور لو أنك كنت كل يوم بتحط على مكتبك دينار، أول يوم دينار وثاني يوم دينار وهكذا، وبعد 10 أيام جاء شخص وقال الأموال دي لم يضعها أحد. ليه؟ قال لك أنا عرفت هذه الأموال كيف جاءت، كل يوم دينار، وبالتالي فالذي أوجدها هو قانون كل يوم دينار. الرجل ده عالم ولا نصاب؟ القوانين يا إخواننا ما هي إلا محاولات لوصف بعض الظواهر التي تحدث بانتظام وما هياش فاعل. الضوء مش هو اللي بيختار أنه يسير بسرعة 300 ألف كيلومتر في الثانية، ولا قانون سرعة الضوء هو اللي خلي الضوء يسير بهذه السرعة. كلمة قانون هي وصف، ما هياش فاعل مريد مختار يعلم ما يفعل ويفعله بانتظام. لما الضوء يسير بسرعة ثابتة فلا بد عقلا من فاعل هو الذي جعله يسير بهذه السرعة وبانتظام. أنا لما أضرب على لوحة المفاتيح بسرعة 100 كلمة في الدقيقة فأكتب قصيدة، تصور لما يجي حد يطلع على القصيدة فيقول هذه القصيدة ما كتبهاش حد، إذن كيف جاءت؟ يقول لك كتبها قانون 100 كلمة في الدقيقة. هذا الاستعباط والهبل هو الذي مارسه الفيزيائي الجاحد لله ستيفن هوكينج صاحب خرافة مالتيفيرس التي يروج لها الدحيح. هوكينج قال لك في كتابه التصميم العظيم لأن هناك قانون الجاذبية فإن الكون يمكنه بل وسوف يخلق نفسه من لا شيء. مجرد وجود القانون يا اخواننا يعني أن هناك من جعله قانونا نظم الأشياء بهذا الشكل، فهو دليل على موجد وليس بديلا عن موجد. قانون يعني ما فيش حاجة ماشية عبثيا في هذا الكون. إذا لاحظ، غير مسألة أن الدحيح يتجاوز من أين جاءت المادة، هو بيوهمك وكأن الكون اللي احنا فيه ممكن يتواجد في لحظة عابرة زبطت فيها الثوابت الفيزيائية الكونية وخلاص استمر هذا الثبات تلقائيا بفضل قانون الجاذبية وقانون سرعة الضوء إلى آخره، وكأن القانون حد فاعل وله قدرات. النقطة الرابعة، الدحيح بيمارس التسطيح المضحك لما يقيس الكون بتعقيده الشديد على مثال ارتفاع البورصة أو انخفاضها أو الربح والخسارة. انتوا عارفين يا إخواني ما معنى انضباط الكون؟ تعالوا نأخذ أبسط حاجة فيه. أكثر من 90 عنصر طبيعي مكتشف في الأرض، ورتبت النيوترونات في كل منها والبروتونات في أنوية محددة الحجم بدقة تجذب إلكترونات في مدارات بالأبعاد اللازمة. هذه العناصر تفاعلت بقوانين كيميائية ثابتة لتعطي مركبات لازمة للحياة. ومرة أخرى هذه القوانين لا بد لها من فاعل منظم متقن. جاذبية أرضية بالمقدار اللازم بحيث لا نسبح في الهواء ولا تلتصق أقدامنا بالأرض. أرض تدور بسرعة دقيقة علشان ليل ونهار يتعاقبان للنوم والعمل. بعد دقيق عن الشمس فلا تحرقنا ولا نتجمد. درجة تبخر الماء، كثافة الهواء، نسب العناصر في الهواء، كله بما يناسب حياتنا. آلاف المليارات من الكواكب والنجوم تسير بسرعة مناسبة في مدارات محددة بدقة شديدة. فحتى لو تجاوزنا موضوع من أين جاءت المادة، وحتى لو تجاوزنا موضوع من وضع الثوابت ومن ثبتها، حضرتك محتاج تحسب لي على مستوى ذرة واحدة كالهيدروجين ما احتمال أن يكون حجم نواة الهيدروجين ما هو عليه، مش أصغر ولا أكبر. ما احتمال أن يكون الإلكترون بهذا البعد عن النواة،
مش أصغر بواحد أو 2 أنجستروم أو جزء من أنجستروم، ولا أكثر بجزء أو جزئين أو مليون، إلى ما لا حصر له من الاحتمالات المتاحة في مدارات ثلاثية الأبعاد. إيش معنى هذه الأبعاد والعلاقات المتناسبة واللي هيئت الهيدروجين للتفاعلات ولمكانه المناسب في تركيب المواد الكائنات الحية؟ وروح للكربون، للنيتروجين، ولباقي العناصر. هذا ونحن نتكلم عن أبسط الوحدات المكونة للمادة، يعني ذرة واحدة ما فيش أي احتمالية معتبرة لترتب جسيماتها بهذا الشكل عشوائيا. وجاي الدحيح يقيس لك مش الذرة الواحدة بل الكون كله بما فيه على الافتراضات الثنائية، خسران وكسبان ووجهي العملة. وجاي يقنعك أن هناك رقم يمكن افتراضه 1/10 أس كذا، ومدام في رقم ففيه احتمال. عبط ده ولا علم يا شباب؟ النقطة الخامسة: هل افتراض مالتيفيرس هو علم تجريبي ساينس؟ هل الأكوان اللانهائية الصدفية التلقائية هذه هي ساينس مرصود محسوس مشاهد أو آثاره مشاهدة؟ ممكن تجيبونا يا جماعة المالتيفيرس؟ ممكن تجيبونا الأكوان دي مؤلفة من إيه؟ ما نوع ذراتها؟ ما عدد عناصرها؟ ما القوانين التي تصف نظامها؟ طيب الذرات تحتاج ثوابت فيزيائية دقيقة جدا تربط نيوتروناتها ببروتوناتها وإلكتروناتها، وتلاعب بسيط بالعلاقة بين هذه الجسيمات يعطينا انفجار نووي. هل هذه الضوابط هي نفسها محفوظة في الأكوان الأخرى؟ وإزاي تكون هي نفسها؟ طيب إذا مش محفوظة، ما هي الثوابت البديلة في هذه الأكوان؟ هذه الأكوان لماذا لا تصطدم ببعضها؟ وإزاي ما دمرتش الكون بتاعنا مدام هي لا نهائية؟ مش الأكوان بتتمدد؟ وإذا كانت تتمدد لماذا لا تصطدم ببعضها وبكوننا؟ ولا حتقولوا أنه هناك فراغ ضخم جدا جدا. طيب من أين جاء هذا الفراغ؟ يعني هذا المكان. هل المالتيفيرس بتاعتكم تجيب عن أي من هذه الأسئلة؟ إذن هل هي علم تجريبي ساينس مرصود محسوس مشاهد أو آثار مشاهدة؟ ولا هو رد أهبل من واحد مزنوق على سؤال فمن أوجد الكون إن لم يكن الخالق؟ المزنوق بيقول لك مالتيفيرس وخلاص، وكأننا نتكلم عن شوية فقاعات صابونية. خدوا بالكم يا إخواننا، نحن لا ننكر إمكانية أن يكون هناك أكوان أخرى كثيرة، يمكن ويمكن لا، إنما اللي بننكره هو افتراض وجودها صدفة لتفسير ظاهرة الضبط الدقيق. سيعترض معترض ويقول طيب وانتم برضو تدعون وجود إله مع أنه غير مرصود بالعلم التجريبي. أقول لك إحنا ما حصرناش تعريف العلم بالعلم التجريبي كما تفعلون، بل العلم ينتج عن العقل والفطرة والخبر الصادق والحس والتجريب، وهذه كلها تنتج الساينس وتنتج كذلك اليقين بوجود غيبيات غير محسوسة كما بينا بالتفصيل في حلقة المخطوف. فعقلا لابد لسلسلة الأسباب أن تنتهي إلى سبب أول، وأن يكون هذا السبب الأول مش معتمد على حاجة في وجوده ولا بتنطبق عليه قوانين المادة، فلا نستطيع أن نشترط رصده بالعلم التجريبي، وإلا دخلنا في التسلسل إلى ما لا بداية، وهذا مستحيل عقلا كما بينا في حلقة لماذا لا بد من خالق. والساينس يرصد آثار هذا الخالق ويدل على علمه وقدرته وحكمته، وإذا أنكرت رصد الآثار فإنك تنكر الساينس نفسه. فالمسألة مش أن التصديق بخالق واحد أسهل من التصديق بأكوان لا نهائية. المسألة مش مسألة سهولة، المسألة عقل مقابل اللا عقل، علم مقابل الهبل. النقطة السادسة: الدحيح يقول كلاما هلاميا عن نقطة غير محددة مثل كلامه عن النورمال ديستريبيوشن في مقابل كوتشي ديستريبيوشن. يقول لك الدحيح اللي كان بيحصل لي مرة كل 3.5 مليون مرة بافتراض النورمال ديستريبيوشن هيحصل لي مرة في 16 بافتراض الكاوتش ديستريبيوشن. مين ده اللي كان بيحصل؟ عن أي نقطة بتتكلم يا دحيح؟ طبعا أنا كأستاذ مشارك أسوشيت بروفيسور أتعامل باستمرار بالإحصائيات والمنحنيات الكيرفات وأنشر عنها في أوراقي العلمية. أعلم أن كلام الدحيح هو قص ولزق في الهواء واستخدام مصطلحات للإبهار فقط لا غير. محل الشاهد ان الدحيح بقول لك في النهاية طبعا انت مش فاهم حاجة، المهم ان ويروح يعطيك قاعدة عامة، وعلشان يعطي مصداقية لكلامه يروح يتكلم بالأجنبي، انه يعني انسان مثقف وبيقرأ العلم من اصوله، وبيذكر لك اسماء علماء اجانب، فخلاص ان كان قالها ريتشارد ولا جون فقد صدق.
أنت مش فاهم حاجة، لكن الخواجة قال فأجر عقلك لهذا الخواجة، لأنك عزيزي المتابع العربي بهيمة والخواجات هم اللي بيفهموا. الإنسان المهزوم نفسيا اللي مستعري من دينه وأمته يصبح أي كلمة أجنبية لها بريق عنده. خدوا بالكم يا شباب، مش الهبل بتاع المالتيفيرس ولا كل النظريات الإلحادية اللي كان كل همها إنكار وجود الخالق، مش هي دي اللي طلع فيها الإنسان للفضاء ولا عمل بها عمليات نافعة لصحة الإنسان. هذه النظريات الإلحادية عديمة القيمة تماما، كما بينا مثلا في حلقة هل حقا نظرية التطور مفيدة للبشر؟ النقطة السابعة، علشان يقنعك الدحيح بأن الكون جاء بالصدفة جاب لك دليل آخر. الكون كان ممكن يبقى أي حاجة، بس عشان احنا موجودين فيه ده بيحط قيود للثوابت الكونية مش العكس. عارف الكلام ده يعني إيه؟ أنت تريد السفر من القاهرة إلى اسطنبول مثلا، علشان كده الطيارة ستتولد أجزاؤها من عدم وتتركب ثم تحملك وتطير ولن تقع على الأرض ولن تفلت من الغلاف الجوي إلى الفضاء، ثم ستحط على المدرج المناسب في مطار اسطنبول بهدوء دون أن ترتطم وتتحطم، وكل هذا سيحصل بالصدفة لأنك تريد الذهاب إلى اسطنبول مش العكس. مش أنه لابد من وجود الطائرة وحصول كل هذا عن قصد حتى تتمكن من الذهاب إلى اسطنبول. الكون كان ممكن يبقى أي حاجة، بس عشان احنا موجودين فيه ده بيحط قيود للثوابت الكونية مش العكس. تعالوا يا إخواننا الآن نلملم الموضوع. الدحيح يقول لك إذا افترضت أن الوجهين للعملة نفس الشيء، فلما ترمي العملة حتكون نسبة الظهور للصورة المعينة 100%. تغيير بسيط في الافتراضات يؤدي إلى تغيير كبير في الاحتمالات، وبالتالي يمكن أن يكون كوننا جاء بالصدفة بتغيير بسيط في الافتراضات. بتغيير بسيط في الافتراضات ممكن اللي يبان افكتفلي مستحيل يطلع حاجة متوقع حدوثها جدا. تعالوا نشوف التغيير البسيط في الافتراضات. رقم 1، المادة أوجدت نفسها بنفسها من العدم. 2، العدم صنع من هذه المادة بروتونات ونيوترونات والكترونات وجسيمات أصغر من ذلك. 3، العدم نظم علاقة هذه الجسيمات الذرية ببعضها. 4، العدم أوجد العدد اللازم من أنواع الذرات وأجرى بينها تفاعلات بقوانين ثابتة لينتج منها المركبات اللازمة. 5، العدم أخرج الكواكب والنجوم والمجرات من هذه الذرات والمركبات. 6، العدم جعل كل منها يدور في فلكه الخاص. 7، العدم أوجد الثوابت الفيزيائية اللازمة في الكون وعلى الأرض. 8، العدم ثبت هذه الثوابت الفيزيائية ومنع تغيرها. 9، هذه الافتراضات الثمانية اللي حكيناها سنفترض مثلها أو غيرها لعدد لا نهائي من الأكوان التي لا نعلم عنها شيئا. 10، وسنفترض أن العدم منع اصطدام كوننا بهذه الأكوان على الرغم من تمدد كوننا وسيره وسط هذا العدد اللانهائي من الأكوان. 11، وسنفترض أن العدم أوجد المكان الذي يحصل فيه هذا كله. 12، وسنفترض فرضيات أخرى كثيرة لينتج العدم الحياة وتنوعها. شايفين؟ تغيير بسيط في الافتراضات علشان يؤدي إلى نتيجة أن الكون المضبوط ضبطا دقيقا جاء بالصدفة. شايفين يا شباب المشكلة لما تتابعوا أناس غير أمناء إزاي يبدأوا معاكم بالتسلية والعبط إلى أن ينتهوا بالتشكيك في دينكم. وعلى كل الحمد لله أن كثيرا من الشباب علق على كلام الدحيح بالرفض والاستنكار. حبيت في هذه الحلقة أبين كيف يتعارض كلامه مع العقل والعلم حتى نكون يا إخواننا عارفين أنه لا يمكن للعلم الحقيقي أن يأتي بشيء يصادم ديننا والحمد لله. بعد هذا كله يا شباب تذكروا قول الله تعالى: إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. تذكروا قول الله تعالى: صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون. واعلموا ما معنى قول الله تعالى: الله لا إله إلا هو الحي القيوم، القيوم على خلقه فلا يستغني عنه شيء طرفة عين. والسلام عليكم ورحمة الله.